السلام عليكم. ولما كنا في مصر جتنا زيارة لمصنع سباتس، فمشيت أنا وتسنيم باش نشوفوا نظافة المكان ونتأكدوا منه، لأن المنتج هدايا نسوقوا له في ليبيا. على قد ما نسمعوا ونشوفوا قلنا أحسن حاجة نمشوا نتأكدوا بروحنا، وفي نفس الوقت نصوروا لكم ونوروكم. بالنسبة لبطاطا سباتس عندهم أكثر من نوع، ويتميزوا بنكهتهم القوية في وسط البطاطا، وفي نفس الوقت في التقرميشة الحلوة. أول حاجة لازم نديروها باش نخشوا المصنع إجراءات السلامة والتعقيم. دون مبالغة أول مرة موبايل يخش للمصنع، لأن من إجراءات التعقيم عندهم ممنوع. قبل يبونا نصوروا من برا بس، بعد نقاشات وقلنا لهم نبوا نبينوا نظافة، خلونا نخشوا الحمد لله. أول خطوة تنغسل البطاطا ويتم فرزها، تتقطع شرايح بواسطة ماكينات وتنقلب في درجة حرارة معينة، وبعدها يتم تصفيتها من الزيت لدرجة إن أنا ما كنتش نحسابها إن هي مقلية. جديات بطاطتهم مش شاربة زيت وكأنها مخبوزة في تقرميشتها. تنقى البطاطا لو في طرف مضروب تسرب، تنفرز كويس، بعدين تمشي لخطوات التعبية متاعها، وقبل الخطوة هذه يتم إضافة التوابل لها. وهذه كانت زيارتنا في المصنع، إن شاء الله شفتوا كل شيء بعيونكم، والسلام عليكم.